مروة كانت بنتا غنية من أرقى عائلات القاهرة، وأحبت شابا فقيرا حتى الكل حذرها من قصة صعب أن تنتهي. بس مروة تمسكت بقرارها وتزوجته حبا صادقا. أول الأيام كانوا مليانين ضحكا وفرحا في شقتهم البسيطة، ولكن مع مرور الوقت نفدت الفلوس وصار هو دائما تعبانا وساكتا. في ليلة هادئة مروة فتشت هدومه ووجدت ورقة مطوية. جرت إليه وبصوت متهدج قالت: من هذه؟ فأجابها بصوت مكسور: هذه ابنتي من علاقة قديمة، خفت أقول لك وأخسرك. انصدمت مروة، لكن حبها غلبها، وفي شهور قليلة الدرية الصغيرة دخلت حياتهم وسببت فرحا كبيرا. والبيت الذي ابتدأ بكذبة تبنى بحب حقيقي. لو أعجبتك الحكاية فاضغط لايك واكتب لي في الكومنتات: تحب أقول لك حدوثا حزينة أم نهاية سعيدة؟ ولا تنسى المتابعة لترى الحكايات القادمة أقوى وأقوى.